ثقيلة هاي. استاذ الله يخليك، انت ابو ستلايتات، اقدر اعرف ايش تسوي بهذا البوري؟ هذا بوري؟ اي. والله عبالي نرجيله، قلت من اطلع اخذها منك. يلا قول. اقدم لك نفسي. اي. اني مهندس فكري. فقري؟ فكري بالكاف. انا مهتم بالاختراعات الحديثة. اريدك تطلع لنا اقمار كلش هواية، ها مو بس النايل سات. الاقمار اللي هذا مينو؟ هذا اخوي، بس هو شوية عصبي. يا عصبي الله يخليك، هذا تقريبا داك للجهال هسه. لذلك كمل الشغل وطلع له القنوات، خلي يشوف اللعبة قبل لا يتعصب. يا لعبه؟ لعبه بين سلتا فيجو وملقه. وهو شو يشجع؟ هو يشجع ملقه. زين اقدر اسالك سؤال؟ سؤال؟ اي تفضل. واخوك ملقه غير هذا الفريق؟ شنو هالسخافه هاي؟ امبير امبير امبير. يا عمي متأكد هذا الصغيرون؟ متأكد. يا امبير ترى على اليمنى، لا ارجع على اليسرى، بعد شوية يسرى، اقعد، في راسك. كذب كذب لا تفر راسك. هذا هو؟ هذا هو. بدي اشوفه يا معود، جت الاشارة لو لا؟ الو؟ ها جت الاشارة؟ ممتاز. شلون؟ اللعبة ماكو؟ ماكو؟ انا شو علي؟ ها؟ سلتا فيجو قولوا؟ لا. اخوك غصب واحد من الجهال؟ لا. اخوك راح ياكلنا؟ لا. يقول انا متفق وياه يطلع لي اللعبة. لا ما متفق. هو متفق بس ويا انبياء. وين اللعبة وين؟ عمي متفق وياي ومطي ضمان سنتين. امبير امبير فتوى قلبك، نقدر نطلع الدوري الاسباني؟ عشت ايدك حبيب السبع، يلا توكل. لك وين اللعبة؟ اليوم اذبحكم، اليوم ارزكم هرس، اسويكم هريسه، اسويكم زرزه. اقدر اقول لك فد شغله؟ لك قول. زردة حمراء. تحكيش علي يا اخي، اللعبة راح تبدي، اشوفك من السطح والله. تشمرني اني؟ لك ايه؟ بس اني؟ لك ايه؟ وامبير تعوفه؟ اشوفه اموته اسحبه شهر كامل وما ادفع والله. اقول لك اخوي انا ما تهديت. شنو؟ انضرب بالقندره قبل. لك اعطيني اجراءك، ايش راح اسوي؟ اللعبة راح تبدا. يابا انت المفروض تشترك ببي ان سبورت. بيش؟ 200,000. اقطعك وتقطع. عمي ب100. اسويك تشريف. يابا ب25,000 وبالاقساط كل شهر تدفع 1000. ذكريني اشوف اللعبة هسه. يا معود فقري تشوف لنا حل ولا؟ تعال امبير تعال تعال، خلينا نطلع على قناة النهرين. الزم هذا الاريال، الزمه، يلا افتر افتر افتر، هيك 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 اريد وجهك. اي بس شوف الاشارة طلعت؟ لا ما طلعت. ايش مدري غير تنزل جوا. انا حافظها منين تطلع؟ منك منا عمي، تعال منا تعال. الزمها الشوط الاول كله واستراح ربع ساعة بالاستراحة. لا حتى من الاستراحة ما يريح، اريد اشوف التحليل اليوم يطلع الاخضر بالريش. اريد ابو تريكه.